إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أخطب أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول موضوع فضائل اللغة العربية. أحبتي في الله، العربية لغة القرآن، لغة كتاب الله عز وجل، ولا ريب أن القرآن كلام الله، ولا ريب أن القرآن جل وعلا وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على سائر خلقه، لا يختلف فيه اثنان: أن القرآن سيد الكتب السماوية، فلغة القرآن سيد لغات العالم، والقرآن أفضل من جميع الكتب، فلغته أفضل من جميع اللغات. إخوتي في الله، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، بعثه إلى الخلق كافة، إلى العرب والعجم، إلى الأسود والأحمر، ولكنه ولد في بيت عربي، ولغته لغة عربي، وهو سيد البشر وأفضل الرسل. واختار الله عز وجل أفضل رسله من العرب، فيدل أن لغته أفضل من جميع اللغات. إن نبينا عليه الصلاة والسلام سيد ولد آدم، فلغته سيد لغات بني آدم. إخوة الإيمان، العربية لغة أهل الجنة، وأهل الجنة أفضل خلق الله، فلغتهم أفضل لغات خلق الله. ولله در القائل حيث لغة إذا وقعت على أسماعنا كانت لنا بردا على الأكبال، ستظل رابطة تؤلف بيننا، فهي الرجاء لناطق الغادي. مع السلامة.